السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو بصحة جيدة. كيف ما كنقول لكم ديما، الصحة وراحة البال هي الاهم، واللي مريض يا ربي شافيه ويرحم جميع اموات المسلمين يا ربي. قبل ما نبدا في الفيديو ديال اليوم كنبغي نصلي على حبيبنا ورسولنا محمد، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. اليوم غادي ندير معكم شنو تقديت من فلوس ديال التوفير اللي شاركت معكم في الفيديو ديال يوم الاثنين. قلت لكم انني وفرت 300 درهم في شهر 10 ولا 10%، 3200 درهم. déjà حيدت 200 درهم هذيك ديال المواد الاساسية، و 3000 درهم فيها 10% ديال التوفير. ما كنخصوش لنفسي، ولكن كنخصو شي حاجة لا خصني في الدار، من الماعن مثلا، من اجهزة الكترونية كيف ما شاركت معكم بشحال من فيديو اشنو تقديت. وهنا كيبقى الحرية ديال اي سيده في التصرف ديال الفلوس ديال التوفير ديالها. كاين اللي غادي تقول انها الفلوس ديال التوفير خاصك تاخديهم لنفسك. بالنسبة لي، بالنسبة للناس ولا المتتبعات العزازات، كنبغي نشكرهم من هنا على تعاليقهم الزوينة. عارفين انني الفلوس ديال التوفير ما كنبغيش ناخذو، كنبغي نخليه للمطبخ، كيف ما معطي للمطبخ يبقى المطبخ. كما كنقول لكم ديما الاراء تختلف والاذواق حتى هي كتختلف. نبدا معكم بلا ما نطول معكم الفيديو، غنبدا معكم اشنو تقديت بهذيك 300 درهم ديال شهر 10. اما ديال شهر 11 راها باقا محطوطة حتى لاخر الشهر 11 ان شاء الله، بحول الله اللي هو هذا نشارك معكم ثاني اشنو، واش وفرتها ولا ما وفرتهاش، وشنو نقدر ناخذ بها. اول حاجة تقديت هي هذه، انا خاصاني هذه مشيت عندهم 5 دراهم. في الاول مشيت عند اواني شعيب باش نقول لكم كل حاجة بكل صراحة ومصداقيه كيف ما معروف عندي في القناة. كنت باغا ناخذ الطبيصلات، شفتهم عنده، لان الطبيصلات اللي عندي بداو يعني بقى فيهم واحد الكمية اللي هي قليله، وقلت نزيد الطبيصلات اللي يكونوا 12 ولا 24 وناخذ شي حاجة للاستعمال اليومي، حتى هما ما بقاوش عندي بزاف. صافي لقيت ان عنده الزحام بزاف وما كنبغيش نبقى واقفة انا في البلاصة اللي فيها، ولا قلت انا ما كنبغيش نبقى واقفة في البلاصة اللي فيها الزحام، قلت حتى من بعد ونمشي عنده. وثاني حاجة هي ان داكشي اللي جاب ما عجبنيش بزاف، قلت حتى ندير واحد الاسبوع ولا حتى لاخر الشهر كاع ونشوف شنو ناخذ من عنده. صافي مشيت انا وبنتي لهذا ديال مول 5 دراهم وتقديت منه هادشي. اول حاجة كيف ما كتلاحظوا خديت هذه ديال ال mouchoir، هي هذه نتوما كتشوفوا الثمن ديالها، ها هو 30 درهم. هنايا هذه خاصاني بغيت نحطها في الصالون. كانت عندي هذيك تنحط في الصالون، هذيك اللي كتكون واقفة بحال هذه ديال البلاستيك، هذه مخصاها للكوزينه، وعندي وحده مخصاها للصالون، قلت نحيدها ندير هذه افضل وخديتها. كاين اللي كتباع مجموعة فيها البلاطو فيها شحال من حاجة، انا اختاريت غير هذه، بغيت غير هذه. كيف ما كتلاحظوا كتحل من هنا وكندير فيها هذيك ديال papier mouchoir. انا غادي نجيبو دابا ونديرو قدامكم باش نشوف كيف غادي تجي. هي هذه انا كنشاركها معكم في التقضيه ديال الاخر ديال شهر 10، يعني هذا اللي ساله، يعني غادي نفتحها ونديرها هنايا. غادي نقطع الفيديو بما نقطعها باش ما يجيش طويل ونرجع معكم. هنايا من بعد ما حليتها، يعني بغيت ندخلها هنايا ما يعني عالية بزاف، يعني دي خاصني ديال اللي اقل، يعني غنحاول حتى لاخر الفيديو غادي نقص منها شوية من هنايا ونحطها. صافي هي هذه كما قلت لكم، هي الثمن ديالها هو 30 درهم. وهذا غنحاول نحيد هادشي وندير فيها سميتو، يعني ما جاتش قدا، كان هي ندير فيها les papiers mouchoirs اللي كيكون فيهم اقل من هذا، يعني اقل من 600 تكون فيه 400 لتحت، يعني يجي هو هذاك معاها. من بعد شنو تقديت؟ تقديت هاد المعيلقات الصغار، هما ال qualité ديالهم باينة لي زوينة لانهم ثقال، وغادي نفتحهم قدامكم وغادي تشوفوا. هادو 6 دايرين 25 درهم، هما هادو. ما كتلاحظوا ها هما شفتوهم، هما 6 هنا. وها 6، يعني ضروري كي ناخذوا 12، معروف على اي حاجة ناخذوا 10 الفوق 12. ها هما 6 التاليين حتى هما، ها هما 25 درهم. وعندي هنايا ملي خديت هادو الصغار خديت حتى الكبار، شفتوهم الكبار ماشي ب 25 درهم، الكبار دايرين 30 درهم. غنفتحهم حتى هما قدامكم، هادشي راه اول مرة كنحلو ولا كنفتحو قدامكم باش تشوفوا، نشارك معكم هادشي اللي خديت. نقول لكم المجموع ديال هادشي كامل في اخر الفيديو شحال تبقى لي، واش بقات لي شي حاجة ولا لا. ها هما زوينين كبار، يعني معلقات بعقلهم، شفتوهم. 6 التاليين ها هما كيف ما كتلاحظوا، ها هما 6 حتى هما ب 30 درهم. هادو كلا 25 25 هي 50 درهم تاع الصغار، و30 و30 هي 60 درهم، 60 درهم و25 درهم هي شحال؟ هي 110 دراهم، يعني المعالق 110 دراهم، 2100 ريال. يعني الواحد ياخذ شي حاجة الثمن ديالها يكون شوية طالع، وفي نفس الوقت le même temps كيكون كيصبروا لينا، ماشي بحال هادوك اللي عندي déjà كنديرهم للاستعمال اليومي، هادوك كيكونوا رخاص تقريبا كيتباعوا ب 15 ولا 18 درهم اللي كنت خديتهم الكبار، تقريبا 6 ب 13 درهم ولا 15 درهم، ماشي بحال هادو 30 درهم. من بعد تقديت هذا الثمن ديالو هو هنايا هو طاح، يعني ها هو 20 درهم. خديت هذا لاش؟ هذا خديته باش نصايب به الطوست، الخبز ديال الطوست بالدقيق القمح الكامل اللي شاركت معكم، غسلته وديته للطحونه، واخا دار ما يعني ما نشفش دغيا بحكم ان الحال بارد والشمس باردة وكاينه الرطوبة بزاف هنا في الرباط. هنا بالنسبة لهذا هو هذا خديته ب 20 درهم، 400 ريال. الا كان ممكن هاد المنتوجات اللي شاركت معكم واش الاثمنه نفس الاثمنه باش كتاخذوهم ولا باش تلقاوهم؟ كما قلت لكم قبل، هذوك ال moule ديال هذاك ال moule ديال ال mini cake يعني خديته ب 20 درهم، يعني promotion في كازيون. وقلت لكم قبل ان اخت قالت لي في التعليق انه déjà راه داير 20 درهم عند مالين سميتو مالين الاواني، يعني هذا مول 5 دراهم راه داير ديال 5 دراهم، وهذا الشيء حاطو الفوق، يعني حاطو مع الماعن الترموسات مع البلاطويات، يعني شي حاجة اللي الثمن ديالها طالع. بالنسبة لهنا هادو محطوطين في l'étage الفوقاني، وبالنسبة لهذا الشيء ديال 5 دراهم وسميتو راه محطوط لتحت. قولوها لي في التعاليق، لانني لقيت هذاك ديال ال moule ديال ال mini cake لقيتو داير لي هو 25 درهم ماشي 20 درهم، لقيتو ب 25. هنا شنو خديت ثاني؟ خديت هذا، خديت هذا القلع هذا، شفتوه هذا مجربه هذه المرة الثالثة وانا كناخذو، زوين وكيصبر. كاين فيه هذا اللي اللون ديالو ذهبي، وكاين اللي اللون ديالو فضي. راه هو هذا اللي مفرشه هنا، شفتوه راه خو هذا هنا راه دايرة الثوب لتحت ودايره هذا سميتو، غنشوف واش يبان لكم ولا لا. انا كنوري في القلب كما كتبانش الكاميرا، يعني هذا راه عندي مده هذه، وخديت واحد قبله قدام ورميتو، وخديت هذا كنت دايرة للصالون، بما ان عندي الصالون الفراش ديالو بالذهبي هذا، وحولته انه بان ليا فيه انه يعني بدا كيدير بدا كيقدام. جبت هذا الكوزينة الطبلة، وهنا عندي الكوزينة كبيرة بزاف، داكشي علاش دايرة فيها هنايا كناكلو هنا وكلشي. لان في الحقيقة فاش كتكون الماكلة في الكوزينة ولا الطبلة بالاخص في الكوزينة كتكون كتهنينا من بزاف د الحوايج، من الشقة من الروينه. يعني الصالون كيبقى نتفرجوا فيه، يعني التلفازه ونجلسوا فيه، نقدروا مرة نتعشاو فيه، وحتى هو كيتستغل اكثرية في رمضان ان شاء الله وبحول الله. وكما قلت لكم الضياف، وشحال من مرة كنجلسوا ولا بعض الاحيان كنجلسوا فيه وكنتعشاو فيه. هادشي اللي كاين. كما قلت لكم هذا خديته باش تعرفوا الاثمنه، تقريبا راه خديته عامين هذا، من غير هذا اللي حاطه دابا. الاول كنت خديته شي عامين هذا، وعاودت خديت هذا من موراه، خديته من بني ملال ب 15 درهم، 15 درهم للمتر. هنا خديته ب 20 درهم، ها هو 20 درهم. باش خديت متر ونص، مع ان عندي الطابله ديال الصالون دائريه، متر ونص ب 30 درهم. هذا الا لقيتو غير خذوه، زوين وكيصبر وتا الشكل ديالو زوين. يعني ما كنبغيش هذوك اللوان ولا دوك الزواقات اللي كيكونوا بزاف، كنبغي واحد يكون simple والتحتاني يكون هنايا بحال هنا الكوزينة دايرة هذا، وبالنسبة للصالون دايرة هذوك اللي كيكونوا ديال الصالون كيكونوا مطروزين. غندوز معكم شنو خديت. خديت هادو سالاو ديال المينيكات، كان تشارك معكم عندي بالبيض. هادو خديتهم بهذا اللون هذا البيض وال bleu ciel، هادو ب5 دراهم، 4 ب5 دراهم. وخديت هادو ديال الحلوة اللي كدار ديال الكاوكاو ولا، هادو ب6 دراهم بزوج، يعني 3 دراهم الوحدة. وخديت هاد البلاستيك ديال المجمد ولا ديال التجميد، هذا كنبغيه الكبير، كنبغيه للخبز. اما اللي شاركت معكم قبل كان جاب الزوج ديالي، هذا كنديرو في ال congélateur بالنسبة للحم، هذا كنخليه الخبز. جبت هنايا زوج. هذه هي المشتريات ولا شنو تقديت بهذيك 300 درهم اللي شاركت معكم اخر مرة. شحال هذا المجموع ديال هاد التقضيه كاملة ولا هاد التقضيه ديال المنتجات هي 211 اللي هي 4220 ريال. خدا 4200 اللي هي 210 دراهم، 210 دراهم. شحال تبقى لي من 300 درهم؟ تبقات لي 100 درهم، ماشي 90 درهم، 100 درهم. علاش؟ لان هادو دخلتهم في المصروف ديال هاد الشهر، لانهم كنت كاتباهم في الورقة وخاصني ناخذهم بفلوس ديال هاد الشهر. حيدت هاد 10 دراهم ديال هنا، و déjà كما قلت لكم قبل هو راه حيد هذيك الدرهم وشد 210 دراهم، يعني 10 دراهم ديال هادو و200 درهم ديال هادشي اللي شاركت معكم من الاول. تبقات لي 100 درهم. هاد 100 درهم شنو غندير بها؟ غادي ندير دابا pause، ما غناخذ حتى حاجة من غير هادشي اللي خديت، الحمد لله والشكر لله، اللهم ادمها نعمه وحفظها من الزوال يا ربي. هادي غادي نخليها مخزونه، يعني نرجعها للبلاصه فين كانت حتى لاخر الشهر، ونشوف الا تبقات هذيك 10% ديال هاد الشهر 11 غنزيدها على هادي وناخذ ثاني شي حاجة ولا. هادشي اللي كاين. بالنسبة لهادي انا غادي نقص منها وغنديرها هنا ونشاركها معكم. غير صبروا معايا، انا غادي نديرها هنا، غادي نقادها ونوريها لكم في اخر الفيديو. هنايا شنو درت؟ ما نكتبش عليكم، يعني ما بغاش تدخل، يعني شوية ما تهرسات، اضطريت انني نحلها، هزيت النص منها وهذا ودرتو هنايا. صافي هذه غنديها للصالون. يعني هذا الشكل احسن جاني انا من هادو اللي بحال هاد سميتو بحال هادو، ولكن ماشي هادي ديال تاع الكوزينة كما قلت لكم. كنبغي نشكركم بزاف على تعالقكم الزوينة وعلى الدعوات ديالكم معايا، الله يحفظكم والله يخلي لكم كل عزيز وغالي. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم، وكنقول لكم موعدنا ان شاء الله فيديو جديد مع التنوع، ودائما في اطار الصراحة والمصداقيه والبساطه. الى اللقاء.